السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم معنا الجزء الثاني تاع المجرم القرش. تبعوا معنا باش نلقاو القبض عليه الدرك الوطني. مرحبا بكم في الفيديو، لا تنسونا من التعليقات. شوف وسيدي. تم ضبطه وبحوزته سلاح أبيض كبير الحجم كان يستعمله في الاعتداء على المواطنين. يا شوف واش نقول لك، انا خاطيني، انا ولا غير خاطيني. انا عندي حكه مع وسمو مع كوكي وبينات دراهم، حبيت نبدي في الدراهم. انا ولا غير خاطيني، امورات واحد اخرين، وسيكو هو اللي جرني. اسمع، قول لي. كي كنت جاي عندي. صح. ما كاين تبع. لا لا، واحد ما كيتبع. سير. هذه خسارة عليك تمام. كنت داور راهي قارصه هادو. على اليوم. بالي. تسمع. ما كاينش مشكل، جيت وحدي normal عادي وديال حسابي. دراهم الناس كيفاش؟ كيفاش هكا هدرنا، قلت لك لي 6 ايام بعد هذه، دوك انا ناخذ مسؤولية. اسمع، راهي داخله سلعه جديدة والسم. صح. تراك تاكل موسوخ الشباب. على بالي. هايدا. صح. جماعة اللي تاكل فتات انا ما على باليش بيهم. عندك الحق. تبعني انايا، تبع سوقي هايدا. خلاص. ما تبعليش سوق الراشي. خلاص. d'accord. OK. ورد بالك. لا ما توصينيش، على بالي. وزيد كاين حاجة نقولها لك، كوكي. وش بيه؟ لعب لي بين عيني. يا قلت لك نفاصيه انا، هذا سهلة، هذاك خلي عليا خطك الشيء. يا حبيبي ما جانيش صعيب، راني نقول لك دراهم الناس. انا نمحي، نجيب الدراهم ونمحي، ما تدخلش خطك الشيء هذاك، هذه خدمتي انا. لا لا لا، جيب دراهم ما توشيش كاع. لا لا لا، نتوشيه. ما توشيش parce que نروحوا كاع. كيف نروحوا كاع؟ فهمت يعني، فهمني في دار نروحوا. نروحوا كاع، ما بالكش واش معناتها. واش معناتها؟ parce que يطيح واحد نروحوا كاع. خلاص خلينا من ويتقاس هو نروحوا كاع. خلاص نجيبوا الدراهم والله يسهل عليه. هكذا. يخرج من حياتنا كاع. هذه هي، واش راح نقول لك تاني؟ نعم. رد بالك على روحك. الله يسلمك. هكذا. يعني دير حسابي. اي والله. دير حسابي، لا ما تخافش. اوه نقص شوية. La recette تدخل شوية ناقصه. ماشي مشكل. هكذا. ماشي مشكل. تربح، تقدر تروح. صح. تهلا في روحك. انت ثاني. سلامه. وليت الله غالب، وليت ما نميتريزيش روحي، وداير مشاكل في الحومه، داير واعرة يا نامر بزاف و déjà هذه الايامات عنده حكم، عنده مع واحد اخرين. يا شوف واش نقول لك، انا خاطيني، انا جابها ابليس وخاطيني، خاطيني بالتالي. هذا واش نقول لك يا شيخ، وانا قلت لكم كلش، الله غالب هذه هي. بعد توقيف المشتبه فيه وأخذ أقواله، تبين من خلالها بأن الشاكي هو شريكه في تكوين جمعية أشرار والمتاجرة بالمخدرات والمؤثرات العقلية. من خلال المعلومات المتواترة التي تحصلت عليها مصالح الدرك الوطني، وبعد تكثيف التحريات والأبحاث الميدانية، تم تحديد مكان تواجد الشخصين المبحوث عنهما. واش بيك سيكو يا خو؟ غير الخير، احكي معاك في راميني، احكي لي واش كاين. كيف نقول لك واش بيا يا اخي؟ على بالك واش كاين؟ نزيد نعاود لك، زعما نعاود انا. حبيبنا يا خو، حبيبنا هذاك امره مقضي يا خو سيب. شوف، لا امر مقضي لا والو، حكيته معايا انا اللي نفنيه، هكذا انا نحاسب بهذاك البنات. راسو يطير حبيبي مريقنا. عليا. نبين لك يا خو. نشوفوا. ولد حومتي خطاك الشي يا سيب. خطاك الشي يا خو، تقلقش كاع بيه، ما تقلقش كاع بيه، خطيك يا خطيك سيب، هذاك سيفيني. توقف معايا نتايا. انت مريض يا خو. ما ديرليش كيما الاخر. يا خو journée ميز شحال راهي؟ 5، غدوه ما تسمحش به يا خو. انا نقول لك ماشي انت اللي تبروفي. مريقنا. تسمع، يا خو. أنا اللي ندبر معليش، راسي. انا هدرت با تعرف واش كاين يا خو. با تسمع، ما تعرف ما تشوفوها لي، با تسمع. يا les gendarmes. الشيخ ما والو، ما والو، خليني يا شيخ. يا شيخ بالعقل نفهمك، اصبر اصبر يا شيخ. واش كاين يا الشيخ؟ واش كاين يا الشيخ؟ ما كان والو يا الشيخ، خطيني يا الشيخ، خطيني خطيني يا الشيخ. واش كاين يا الشيخ؟ واش كاين يا الشيخ؟ خطيني يا الشيخ، خطيني خطيني يا الشيخ. يا شوف دوك نقرر لك كلش. دوك هادو جماعة هادو ماشي هما اللي تجروا عليا على كل حال، parce que هذا القرش هذا هو اللي على بالو كلش واش راهو صاري، وكوكي هذا اللي لعبها شغل victime ماهوش victime. يا شوف يا شاف انا جيت لعندكم خاطرش هذاك راح يقتلني، انا راني خايفو بزاف بزاف يا شاف. هذا كوكي هذا ماشي ساهل، parce que كوكي.